مشيت للمغرب وريت ملاعب تعملت في 8 اشهر، تعملت هذاك الملعب الكبير تاع مولاي عبد الله في 18 شهر، ملعب عالمي futuriste، حتى في اوروبا ما فماش. وقت اللي قلنا لهم راهو الامور هذه اختصاص، عايشكم خريطه. لا، ومش كان في المغرب، في ليبيا فما ملاعب قاعدة توا قاعدين تتعمل في عام وفي عامين. به، الامور اختصاص، ما عندناش الاختصاص. وزارة التجهيز تقعد في الكيسات عايشكم. وتكلمت وجات des réunions، قلت لهم تمشي des bureaux d'études تاع في اوروبا accrédités par la FIFA، تو يعملوا لك الامور وكذا معناها، والانجاز يكون في اقرب وقت ممكن، كما عملت السنغال. ايش عملوا السنغال؟ مشاو الكل ال fédération، مشاو داروا اوروبا واختاروا حاجة تتماشى وكذا. باهي هي خويا، تو ناحي اعمل، قداش خسرنا من فلوس؟ باهي، وقتاش تسكر هو؟ وقتاش تسكر؟ سكر عام 2018. قداش توا؟ 8 سنين. 8 سنين كنا نعملوا فيهم يمكن اربع استادات.